شاء الله. اكله هذه ممكن ادسم اكله في العالم ولا لا؟ السلام عليكم. نبي ندير فيديو عن العادات والتقاليد المميزة عند البوادي وتحديدا بوادي ليبيا. فقررت اني نجي لي مدينة البيضاء في الجبل الاخضر عشان نصور حاجتين بنوريه لكم في الفيديو هذا. انا متأكد انه حتفاجئوا، حاجتين ما شفتوش زيهن من قبل. اول حاجة فيهن هي اكلة من اغرب الاكلات اللي حتشوفوهن، اسمها الرز المرجع. وثاني حاجة بنوريه لكم في الفيديو هذا غناوي علم والكشك. هني روحك امتهن غالي مولدنا مولد، هني روحك امتهن غالي مولدنا مولد، هني روحك امتهن غالي مولدنا مولد. هو طبعا الفاصل اللي صاير تو ان مثلا الواحد يقول غناوه بعدين الاخر يضطر يرد عليه بنفس الموضوع يعني، فياخذ وقته باش يجمع غناوته ويقول هذا. سواقك مشهور قطاوي لمحي صار ليمينه، في التحديد السير سطاوي ناظر كل مكان بعينه. اللي شفتوهم خشوا توا الصفاقة، أول ما يخش يدير البرمة بتاعته يسلم على الشتاية على الغناية. ما ناكل حد، ما ناكل حد، ما ناكل حد، ما ناكل حد، ما ناكل حد يا فضي، ما ناكل حد. بين الغناي والغناي هدوء سكوت تام، لأن الغناي اللي بعدها يبقى يجمع شنو في الشتاوى اللي بيقولها. يا عجول ايوه ترزز يعني كيف ما تحفز الغناي، فهمت؟ تحفيز للغناي وقت الغناء ولا قبلها. تو بتسخن سخنة صافية تو جو كله تو. امل لا ضرب ملي كنت لا نفخر جاتني ضربة من لا ضرب، ملي كنت لا نفخر جاتني ضربة من لا ضرب، ملي كنت لا نفخر جاتني ضربة من لا ضرب، ملي كنت لا نفخر جاتني ضربة من لا ضرب، ملي كنت لا نفخر جاتني ضربة من لا ضرب، ملي كنت لا نفخر جاتني ضربة من لا ضرب، ملي كنت لا نفخر جاتني ضربة من لا ضرب، ملي كنت لا نفخر الصفاقة أظن يعني الناس يجوا يفرغوا كيف ما تقول فرغ على الشحنة متاعك، فرغ فيها في القعدة يعني كيف ما تقول التصفيق مرات ما يفطنش الروحة، مرات يفلت في يده حتى الدم والله. ف يعني نفس الشتاي نفس الغناي كل واحد الفاهق متاعه يعني، تو الذكي يغني ويشتي على الفاهقة، والصفاق نين يفرغ الشحنة يروح رايق ما يروقش الا نين يصفق اموره طيبة يعني. مش اي حد يصفق صح؟ اكيد مش اي حد، انت لما تشوفه تو تشوفه عندك في الفيديو هم تلقاهم نفس رفعه اليد ونفس تنزيلته يعني، يتبعوا حتى مع اللاعب اللي هو يسموا فيه اللاعب هذا اللي ينظم
الشتاوى والغناوة يعني ينظم في الوقت الشتاوى، ينظم مثلا مدري الجهة هذه باش يكون منظرها لائق. يعني حتى تشوف عندك في الفيديو حتلقاهم نفس المستوى، نفس رفعة اليد، نفس تنزيلتها. كان يجي واحد يغلط غلطه خفيفه تبان على طول يطلعوه. ما هم قال لك في البداية قال لك ما يمشي كشك يقمز. انت طبعا شفت اكيد الناس اللي يعيط واللي يهندب للشتاوى والغناوة، هذول مش ناس يمثلوا ولا كذا، هذول يعني شعور حسوا به، عبر عن فهق عندهم، حاجه سيرت لهم. مثلا اللي فاقد على الجرح بالضبط، في اللي فاقد حد بعيدا عنك، في اللي فارق حبيب، في اللي فاقد صاحب، في اللي هيك يعني، في اللي على رقة الريح، حتى اللي رقة الريح تلقاه يعيط لانه جت عليه خاطره، فهمت، جت عليه جرحه، فهو هنا يهندب له وتعيط، حس بيها مش تمثيل. يعني لما يجي واحد يفهم في الصوت يحس بكل شتاوى وكل غناوة يحس بها كأنها مطبقة عليه لما تكون عليه فاهقة. شيء البركة إن شاء الله. البركة إن شاء الله. ربي يحفظك، بارك الله فيك. طيب. سلمك. السلام عليكم. مرحبا، شو حالك؟ سهلا، مرحبا. شو الصحة؟ الله شو يبارك الأخبار؟ فيك. أنا تو عند الأستاذ أحمد يوسف اللي هو الكاتب والأديب، حيورينا بعض الحاجات التقليدية وحنحكوا على العادات والتقاليد وفي معلومات قيمة هنا. ان شاء الله. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، مرحبا بك. قبل خليني نوريكم المكان اللي هو ساكن فيه، حاجة من وحي الطبيعة. هذه حذاء تقليدي غالبا يجيبوا فيه في الاعراس، طبعا هو باهت شويه لان هذا من 64 يعني. الله يبارك. اشترتها الوالده ودفعت فيها انعجه ومع حولي، يعني انعجه ومع حولي تو بيش، زمان كانت ب5 جنيه مع بعضهم، لكن تو تقريبا ب2000 جنيه. يعني سعر غالي بكر هذا. تعتبر غالي طبعا في ذاك الوقت، ب5 جنيه كان المرتب في ذاك الوقت 8 دينار. وعليش سعر غالي؟ لأنه شغل يدوي بالكسلة بالنقش هذا، فهي وبالإضافة لأنها من عدة العروس. طبعا السحرية نقوشها لا تخضع يعني ما هيش بالضرورة كل النقوش نفس النقش، مهم شيء مزخرف، لكن في هناك ثواب، مثلا في المرايتين هذين وهذا الطاووس. وشنو يحطوا فيها الأشياء الثمينة؟ طبعا الأشياء هي أيضا يفترض فيها أنها كانت من عدة العروس، رغم أن البدو كانوا رحل ربما لا يتناسب الصندوق مع، لكن هذه كانت موجودة يعني ثمينة جدا وموجودة، يجيبوها يعني يقول يجيبوا سحرية، لكن ما هيش من شروط العقد يعني. هو أصلا ما كانش في عقود مكتوبة، العقود كلها شفوية. اللي خلفي هذه تشوفوا فيها اسمها الهدمة، وهي مصنوعة من صوف الخروف ومن الشعر متاع الماعز. الهدمة المرأة تديرها وعندها استخدامين. الاستخدام الأول هو استعمال عملي، يستعملوا فيها فوق الغطاء فوق البطانية عشان تزيد دفيك في الصقع. والاستخدام الثاني كنوع من الزينة، لأن شكلها جميل ومتعوب عليها فتكون تضيف طابع جمالي للبيت. زمان في 63 جانا شرطي على دراجة نارية، يقولوا ساعات يقولوا موتوا أو ترافقوا، فقال إن الملك سيد إدريس بكرة بيمر عليه، بيمر في العشية مع الطريق هذا. فكانوا الناس اللي قريب من الطريق البيوت، النساء الصبايا كلهم يطلع عن الهدمة والحوايل والأشياء المزخرفة كلها ونشرانها هيك عشان يمر الملك. هو ما عندهمش حاجة يقبلوا بها طبعا. طبعا البيوت كان قريب من الطريق، هذه الأشياء اللي ممكن يستقبلوا بها الملك، ما كانش عندهم أشياء، بس كل النساء في الخلف وبعدين يجوا الرجال قريب من الطريق. وأنا حضرت إحدى هذه الأشياء في 63، كنت طفل يعني، كنت حافي قدمين وكنت اتطاول على مشطي قدمي عشان نشوف الملك يعني. لما شفته من بعيد. قاعدة يبدا الغناي يقولوا مثلا لنشرق الحفل، يقول الغناوي عند فلان، لما يبدا في موضوع معين نحن نسموه فيه فاهق، طبعا كل الغناي بيش يتبعوه في نفس الموضوع، يمشوا طبعا حوار 5 6 10 غناوي احيانا اكثر، وبعدين يطلع واحد من الشتايه ويقول شتاوي في نفس الموضوع نفس الشيء، الشتاوي كله ارتجال طبعا، يعني اللي يقول غني ما هوش بالضروره يكون محضر غناوه، واللي يردوا عليه طبعا ملزمين يردوا على نفس الموضوع اللي هو الفاهق وارتجلوا. والشتاي ايضا لما يسمع الغناوه يبي في ذهنه يبي يجهز
شتاوى الهاء يقول شتاوى بنت الغناوة، بمعنى نص متولد على نفس النص. الشتاوى بنت الغناوة، بنت الغناوة متولدة عنها أصلا. بعد وأحيانا يديروا صابية اللي هي طبعا الناس يقف مشكلة طبعا في الفرح في اللي ما يصفقش يعني ما يكشكش، فيقفوا طبعا صف، في واحد ينشط اللي يسموه اللي هو يقود الصابية أو يلعب الصابية، مثل المايسترو يعني المايسترو الأوركسترا، الجنة مايسترو. فهو يخليهم يقفوا صبوا أو يجلسوا أو الإيقاع نفسه يغير الإيقاع، وأحيانا ينهي الشتاوى يبدأ فيها من جديد أو يبدأ يجيبوا شتاوى أخرى، فهو اللي يقود، وأحيانا يكون فيه في فما صافرة وتمشي مع الإيقاع. صح. هذه الجلطة. أدسم أكلة في العالم ولا لا؟ نفس ما قلت لك جلطة جات. جلطة جات. الشرايين والأوردة والعملية. ما هو لما نشرح لكم كيف مديورة الأكلة هذه حتفهموا عليش هي من أدسم الأكلات في العالم. الرز المرجع، شو الفكرة متاعتها؟ اللحم اللي تشوفوا فيه قدامي هذا، المرقة اللي يطيبوا فيها اللحم، اللي يطبخوا فيها اللحم، يحطوا فيها اللبن بعدين، ويطبخوا المرقة مع اللبن، وبعدها يطيبوا فيها الرز. يعني الرز طبخيننا في مرقة اللحم باللبن. المكس الخطير اللي يصير انه شنو؟ ضروري توازن بين اللبن والمرق. باهي. ما تقعدش وحده نسبتها اعلى من الاخر. شو يصير لو مثلا اللبن نسبته اعلى من المرق؟ طبعا في وجبه اخرى اسمها رز عليه لبن. رز عليه لبن. لو زادت نسبه اللبن حيقدر رز عليه لبن. ولو نقصت نسبة اللبن تقدر رز ابيض عادي. رز ابيض. لازم تكون دقيق انت في الموضوع. بالضبط. هيك تجيك نكهه الرز المرشح. وبعدها حطوا عليها سمنه وطني. بالضبط. والمرق. يعني المرق جاء للوكال مرتين. انا المره الاولى يطيبنا فيها الرز، طيب والاخرى تسقي بها. الناس اللي تحب تسقي هذه الاكله هذه ننصح بها لك. هاي نقول بسم الله. بسم الله. هاي بداها يسقي هو. بالضبط. يقول لك السمن ومع شوي مرق. يلا فايح. استوعبت الموضوع؟ استوعبت الموضوع. مش عاديه. الرز نفسه معبي بالنكهات. ليش؟ لان واخذ طعمه متاعت اللحم، انت مازال ما استطعمتش اللحم لكن تستطعمه في الرز نفسه. في المرق. يعني اذا تحول اللحم على جنب تو انا اموري طيبه. ما تعرف. صح؟ يقول لك رجع المية تكون باردة زيادة على اللزوم، يقول لك رجعها بمية دافئة، بمعنى اخلطها، هذا ترجيع اصلا. فنرجعوا المرق باللبن بمعنى نخلطوه يعني، وليس المعنى السلبي اللي عند الناس للاسف. يعني ممكن بداية الثمانينات عندنا هنا رز المرجع بدأ، يعني من حوالي 40 سنة أو كذا، حديثة نسبيا يعني. انا اللحم المفضل عندي الكتفرة ما شاء الله. اللحم ذايب تو نعطوها هيك جلطة صح. جلطة الصح. السمنة بالمرقة باللحم بالرز. وإيش؟ دسم ثلاثي الأبعاد. شوف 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 دير عليه زوم بالله. اللقمة تخليك سعيد. لقمة رقتني فوقها. أكيد. الله يبارك. طبعا هذه المنافس الوحيد اللي المفروضة. المفروضة تعتبر نفس ما قلت لك وجبة رئيسية في مناسبات معينة، نفس الفاتحة، السياق، خصيصا السياق. لذلك ايش تعتبر دارجة أكثر من رز المرجع لأنها لها مناسبات معينة مثلا تستعمل فيه أكثر من رز المرجع. ولما حد ينضرب بحق أنا أكيد رز المرجع. رز مرجع. رز مرجع. خلاص. نفس ما قلت أنت ورز عويل. أي رز عويل. رز مرجع يا باتي. وكأنه رز مرجع. كلمة ينضرب بحق للي مش ليبيين يتفرجوا على الفيديو، هي لما تكون عناد بينك وبين شخص مثلا هو يخسر العناد هذا فتضربه بحق معناه هو يعزمك على عزومة كبيرة، أو لما مثلا شخص ينجح تضربه بحق يجيب لك عزومة. لا مش زعتر. أنت عارف شنو اللي في اللبن؟ شنو فيه؟ عرعار اسمه. قصدي تو العرعار، قصدي هذا يعني شيء بيلعب مع هذه يعني. والله ما دير حاجة باهي. عينا واحد من الشباب رقد بعد الرز المرجع. ميدة صب لرباح. امسك مستحيل تقعد فايق بعدها، راح ترقد بعدها طول. سمن رقع عليه مهند خلاص ما عادش ركز. شو اسمك انت؟ كانت نهاية دسمة لنا في مدينة البيضاء، ونحن طالعين من المدينة في طريقنا في واحدة من المناطق قابلنا ميز خير. كانت الحاجة المكملة للعادات والتقاليد اللي شفناها في الفيديو هذا. الأجواء اللي مش عادية هذه نختموا بها الفيديو. إن شاء الله يكون عجبكم. اكتبوا لنا في التعليقات شنو الحاجة اللي ممكن نجيبك لمدينة البيضاء. هل هي القعدة ولا الرز المرجع ولا ممكن الاثنين؟ ليش لا؟